طيب حس كده بقى اضطر ان انا ما اجيش. ليه بابي؟ حاجة حاجة خلاص بهزر في ايه؟ يا رب توب عليا بقى من البقسومات. يا حبايب بابي. ليدي اودن ذا دور، يعني افتحي البيت. يزلي يزلي. ايه هاي، واتس اب جيرل، هاو يو دوين؟ عارفه جيمي تموت في السفاله، وده احلى ما فيها. ما شاء الله. جيني واتس اب بيسي؟ ايه اللي انت جايبه معاك ده؟ اطلع بره يا قليل الادب. ليه بس يا عم بيسي؟ ازاي ما انتش مبين الكلود؟ خلاص بات فين؟ تمام اهو. نزل كمان دومن اهو، نزل كمان. لا بقى كده اوفر بقى يا عم، مش هعمل انا الكلام ده. هنقسم البلد نصين، هسقط البنطلون بس مش هبين البتاع ده. يبقى انت كده بتضر نفسك، مش مشكله. اتفضلوا جاتكم القرف، جيل فاسد. ما تزعلش يا عمر، عادي هو بيسي كده. انا مش زعلان من قفشه على فكره، انا زعلان انه يعني اتضايق مني. رايت مان، اقعد انت هنا، واقعد انت هنا، اقعد انت هنا. يا عم بيسي ما انت هو مش مبينه. انا اساسا ما بلبسوش. اسمع يا عنر، اللي ينكسف من بنت عمه ايه؟ ما يجيبش منها عيال. انا ده اجد. عملت لك حته الدين اغنيه هخليك تنزل تبوس. ايه يا عم رايح فين يا عم؟ ركبتي. طب ما تلحقني بيها يا عم بيسي. الحقك بايه؟ هكون بايه يعني يا عم بيسي؟ بركبتك؟ بالاغنيه. انا هديك دلوقتي. ام البصه اللي عمال يبص لي كل شويه، الغلوه دي حبيبي هخليك تبقى خليفتي، هخليك تطلع في النجد العليوي. الله اكبر. الله حبيبي يا حبيبي يا حبيب مامي. انا بقى هديك ايه؟ فلوسك يا معلمي. الف نروك يا ولد. الف مبروك. ده الراحه عليها، ما تحفوش، سيبولي حته. أفراحي وأهاتي هي أغلى من حياتي، هي عمري وذكرياتي، هي حبي للجنون، هي أفراحي وأهاتي هي أغلى من حياتي، هي عمري وذكرياتي، هي حبي للجنون، للجنون، للجنون. عمر راح فين الماس؟ انا عارفه يا عمر، اختفى من نص ساعه واخد البنات معاه وقال لي بحضر مفاجاه. مش بقلق من المفاجاه دي. سمعون الحريم يجوا كده والرجاله يجوا كده بسرعه بسرعه. يلا صاحبك وحبيبك وانتيمك عنر واصحابك الحلوين دول عنن لك مفاجاه، أغنية جديدة تحت قيادتي أنا. يا نهار اسوخ، ده أنا شربت بانجو كتير. المهم المهم. يا شيف يا شيف، يا شيف يا شيف، يا شيف يا شيف، يا شيف يا شيف. بحبك يا ست موني. ارجع سلام لابني وبحبك. ابا اما ارحمني.
سلام لميكروباصات واوتوبيسات وسكاسي وتكاتك حتتنا. ولع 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 ويلو عتب عتب عاطف عاطف يا ديفا لا نخطف من النهارده هنبطل نستظرف ايه زي واحده على في يوم من الايام ركز بس في حياتك في ولادك ركز ولو ضميرك نايم قول له هوبا اصحى يلا وفوق ما تخليش مراتك الحلوه تاخدك من امك وابوك وما تعملش اللي يدينا وما تمشيش ورا شياطينا دي هي اللي بتحبك هي اللي بتحبك طب قاسم يا فنان وحلاوتك يا فنان بقالك تلات ساعات من ساعة ما جينا من الفرح وانت نازلة تني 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 ده ابويا والعيال طلعوا ناموا قربوا يصحوا وانت لسه شغالة ما انا مش فاهماك يعني انت عايزني اشوفك كل شوية طلع لي في موضة واسكت هو شوية ستات وشوية غنى انت ما ينفعش تعيش بني ادم طبيعي ابدا اه ياما هو يا النسوان يا الغنى انت حقودة اساسا واحدة غيرك كانت مسكت الدف ووقفت ورا جوزها اتفضلي اطلعي اتغمدي مش طالع اطلعي مش هطلع طب اتفضلي اطلعي بره ما بهزرش يا عمر اتفضل اطلعي انت انا اتخمت هنا حرقي بقى ولا تروحي بقى في داهيه بجح قال يا الفن يا النسوان قال هتطلعي فوق ولا لا مش طالعه يا عمر اه يا سلمى يا الغنى يا النسوان اختاري بقى عدي يومك يا عمر نسوان طبعا يعني هو مين اونلاين دلوقتي بقلب سكر سكر حلوه الدنيا سكر ايه ده عمر انت رجعت للعط تاني ولا ايه يا بنت اللذينة انت بقالك 3 سنين اونلاين بس ايه الامر ده وحشتني وانت اوحش بقولك ايه بقى ما تيجي نظبط الاداء زي زمان بقى ها بطل قلة ادب لمراتك تشوفك مراتي ايه يا بنت انت عبيطة دي بومة انما انت بقى اوه عايز ايه هنغمض احنا الاتنين مع بعض وتديني أرخص حاجة عندك أرخص ما يمكن إهداره غمض ومد إيديك أول ما أفكر فيك هتحس باللمسة أوبا سنتها بدأت أحس باللمسة بقولك إيه أول ما أقول أوبا تفتح عينيكي هكون بدأت بعنف انت بتصرخي احنا هنستعبط انا لسه عملت حاجه انت احنا لسه يعني ايه ده انت اهو نسوان تاني يا عمر نسوان تاني تشم بمناخيرها وبتشم بقرها على القفشة سيستي